السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله وسؤال هندسة. أوجد مساحة المظلل الأصفر. معنا هنا في شكل رباعي مربع متواجد معنا غير معلوم أطوال الأضلاع. طبعا الزوايا كلها بتكون قائمة كما نرى أمامنا، ومقسم في الداخل بمجموعة من لأربع مناطق. هنا موجود 3 مناطق منها معلوم المساحات، يعني هنا من أعلى هنا على اليمين المساحة دي هنا 32 سنتيمتر مربع. المساحة اللي بجانبها 20 سنتيمتر مربع. المساحة اللي هنا 16 سنتيمتر مربع. والمساحة باللون الأصفر طبعا غير معلوم مساحتها. المطلوب إيجاد هذه المساحة. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريق. في بداية الأمر طبعا احنا لا نعلم طول ضلع أي ضلع من الأضلاع اللي موجودة في الشكل، فبالتالي هنشتغل ان احنا هنحاول ان احنا نقسم كل شكل من الموجود هنا بحيث يكون الشكل عبارة عن مثلثين متطابقين تماما. يعني هناخد هنا من هنا خط ومن هنا خط وهنا خط ايضا وهنا خط ايضا، وهنبتدي نقسم كما نرى. هنا كما رأينا هنا يبقى خط هنا معانا، ونفس الشيء هنا وهنا وهنا أيضا. وبالتالي هنا حصلنا على المثلثين في الأسفل، واحد بنفسجي وواحد باللون الأخضر. وبالتالي هنا هنرمز برمز هنا A وهنا A. المنطقة دي هنا A وهنا A. طبعا لو جينا نشوف نسقط هنا عمود، ده هيكون هنا مثلث، وهنا طبعا هنا ده عمود هنا قائم. فبالتالي الجزء الثاني ده هنقسمه لجزئين ايضا، هيكون هنا B وB كما رأينا. هنا جزء باللون الاحمر وجزء باللون الازرق، هنا B وB. ونفس الشيء هنا هيكون جزء بنفسجي وجزء برتقالي، هنا هنسميه C وهنا C. وهنا الجزء ده هيكون مثلثين، نفس الشيء هنا D وهنا D. وبالتالي هنلجأ للمعادلات في حل هذه المسألة. عندك أول واحدة اللي هي A زائد B. الجزء ده بيساوي 16 أهي. A زائد B بتساوي 16 سنتيمتر. وبعد كده ال B زائد ال C بتساوي 20 سنتيمتر. وعندك هنا ال C زائد ال D 32 سنتيمتر. أمال مين المطلوب؟ A زائد D هو المطلوب، فبالتالي هنتعامل كمعادلات. فهيكون معانا ادي ال A زائد ال B هنا ناقص طبعا ال B زائد ال C زائد ال C زائد ال D. طبعا هنا بيساوي الكلام ده كله هيساوي A زائد ال B. هنا السالب بيبقى سالب B سالب C زائد ال C زائد ال D. طبعا في اختصارات عندك هنا ال B موجبة مع السالبة وال C سالبة مع الموجبة، يعني دي بتساوي ال A زائد ال D. طيب ال A زائد ال D دي بتساوي يعني معانا هنا ال 16 هنا ناقص ال 20 زائد ال 32 دي بتساوي معانا 28 سنتيمتر مربع. وهذه هي مساحة المنطقة الصفراء. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.